وانتم العائلة معنا. كنغيبوا عليكم شتيتو، نتوما كتعرفوا الاجواء ديال الريح ما كتساعدش في التصوير والخروج. ايوا العائلة اللي بغى يخرج معايا الدراري، انا نخلي النمرة ديالي في الرابط الواتساب، واللي بغى يخرج مرحبا به. السلام عليكم العائلة ديالنا، كيف بخيرين مزيانين؟ نطلبوا الله كلشي يكون بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. وانتم العائلة معنا كنغيبوا عليكم شتيتو، نتوما كتعرفوا الاجواء ديال الريح ما كتساعدش في التصوير والخروج. نتوما عارفين تبارك الله الريح هاد اليومين تبارك الله ما شاء الله الحمد لله كلشي ديال الله. ايوا نتوما العائلة ديالنا نتوما معنا، نشاركوا معكم الاجواء. هنايا جينا الخلا هنايا سيدي حسين، الغابة ديال الله ما شاء الله تبارك الله. هاد العائلات هنايا السد، بغيت نشاركو معكم واحد الفطيوره العائلة ديالنا متواضعة ان شاء الله. ايوا الله يخطيكم علينا وانتم معنا العائلة ديالنا. الله. ايوا هانتوما العائلة ديالنا معنا، شاركوا معكم الفطور المتواضع العائله. هانتوما الاجواء يا سلام الصراحه. سيدي حسين العائله، كتوصل طوبيس، تاكسي، خطافه، كلشي، شي واحد يجيبكم كرسه. هانا العائله، اجواء يا سلام. اليوم تبارك الله فلات واحد النهار ما كاينش الريح، والعائلة الدنيا عامرة في العائله. نتوما كتعرفوا على حسب التصوير كنهربوا من الصداع والمشاكل. باسينا بوحديتنا وتبارك الله الغابة قداش نيه رايه فين هي. شحال الناس خليت اللين ودرت هايدا العائلة باش نخليو كلشي على خاطرو. ايوا نتوما معنا العائلة بصحة وراحة وحقكم في الجنة ان شاء الله. ولا شاهينا يسمحنا وحقه في الجنة. بسم الله. هانتوما الحلوة شعبية معروفة المغاربة، حلوة التمر، حلوة البيان، الغريبية، وهادي الحليوة ديال المخبزات وما كتعرفوا. وهذا الرايب جوز قدام واحد صاحبي عنده كوري. ايوا بوبري قال لي في مزكوز من اللي ناجي دير البينا دير اللي خصك. ايوا ديت من عنده الغريرة في الرايب. بسم الله. الله. ايوا العائلة اللي بغى يخرج معايا الدراري، انا نخلي النمرة ديالي في الرابط في الواتساب، واللي بغى يخرج مرحبا به. خرجوا الرحلات سيده بمواطاه. الحق العائلة يكون عندهم موتور ولا طوموبيل ماشي مشكل. كما كتعرفوا انا عندي موتور، يكون عندي bagage وثقال، يعني من الاحسن هو تكون عنده الطوموبيل ولا عنده هو موتور ونخرجوا مرحبا به. اي والله هو غير يجلس، غيكون عندي ضايف كيجلس قدامي، كريسي ديالو معزز مكرم، وهاد شاهم مع راسو شنو بغا نعدلو. اي والله العائلة. الله. بسم الله. الله. وبارد العائلة كيرد الروح. هذا خصو الضليل هنا تكون في الجنة العائلة ديالنا. ما تنساو شي تابونا وتبارطاجيو مع العائلة باش العائلة ديالنا كتكبر ان شاء الله، ونشاركو معكم كلشي. ايوا هانتوما العائلة ديالنا فطور متواضع، حتى نتوما عملوا العائلة، خرجوا وليداتكم اللي عندهم مواصلات، وهذاك اللي ما عندوش الله رزقو الله يسهل عليه. كاينه مواصلات، كاينه الطوبيسات، كاينه كلشي العائلة. الانسان غير يسقسي، ميبقاش يفضل هاد الراحة، الانسان يخرج يبدل الاجواء. هانتوما كتشوفوا الدنيا ديال الله، يا سلام. الله. كتفطر وكتجبد، كتعدل كويس القهوة. الله. الله. الحمد لله. قطعوا شي وريق قزير في الليلو، غنقطعو في الطريق ونسيتو. ايوا كيف ما كتشوفوا العائلة ديالنا هانتوما معنا، وما تنساو شي تابوناو وتبارطاجيو باش كتكبر العائلة. ايوا هنا كيسالي فيديو العائلة، ان شاء الله نوصل لكم شي جديد عاود، نمدو لكم عاود اجواء بلا خطيكم علينا. ايوا السلام عليكم.